بعدك مبين عليها، والله كافي هلا حبايبي، شلونكم؟ اليوم راح اسوي سلطة الكوسة والباذنجان. طبعا الكوسة هو الشجر، هنا بالدنمارك عندنا هذا النوع الشجر الاخضر، وهاي الباذنجانة. هسه راح اقطعه وبعدين ارجع لكم. شوفوا حبايبي، بعد ما قطعتهن هذني شجرتين وباذنجانة، صارت الكمية كلش هواية ما شاء الله، صارت يعني الكمية كبيرة. هسه راح اخليهم بصينية الفرن واخلي لهم زيت زيتون واخليهم بالفرن. هسه هخلي شوية زيت زيتون، بعدين اخلطهم واخلي ملح وادخله الفرن. بعد ما طلعته من الفرن استوى كله مثل ما تشوفون، يعني أنا ما اريده كلش يصير احمر، صار هيجي بهاي الطريقة. وهسه راح انتظره كلش يبرد وبعدين اتبله واخلط وياه باقي المكونات. قطعت هنا عندي بصلاية، وهنا عندي فلفل شوية حار، وراح اقطع هاي الطماطاية همينة.